بل كان من رآه عليه الصلاة والسلام ورأى سماحة وجهه وجمال منظره علم بصدقه. يقول عبد الله بن سلام وهو قد كان من رؤوس اليهود في المدينة، لما قدم النبي عليه الصلاة والسلام مهاجرا إلى المدينة فزع الناس إليه، يعني الأوس والخزرج، جاء النبي عليه الصلاة والسلام مهاجرا إليها. يقول ففزع الناس إليه وازدحموا على النبي صلى الله عليه وسلم. يقول فجئت أخرص أنظر إليه، أنظر هالرجل اللي جاء هذا من هو؟ يقول فجئت أحاول أن أنظر إليه من هو؟ قال فلما نظرت إلى وجهه علمت أنه ليس بوجه كذاب. لما نظرت إلى وجهه علمت أنه ليس بوجه كذاب عليه الصلاة والسلام. فصلوات الله وسلامه على من إذا سر استنار وجهه كأنه فضة